الفريق الوطني المغربي دابا ما بقى والو، 55 لاعب. واش انت مع ديك الرواية اللي كتقولوا تبارك الله راه كاين الخير، ولا راه صراحة راه داكشي اللي قسم الله راه هو اللي كاين في اللعابه les sélectionnables، واخا تكون عندك اللائحة فيها حتى 60؟ وغادي يبقى دابا على دابا انت دابا كتقول 55. بالنسبة لك انت كوليد الركراكي، la vision ديالو هوايا وهذاك الشيء اللي مخبي غادي يخرج على ذاك النطاق اللي كتشوفه انت في المباريات؟ لا، لا أظن. الودية؟ لا. ها؟ لا. l'effectif ديالو راه باين، اللي كيعرفوه الناس كاملين. غادي يبقى ذاك الانتظار وهاد coupe du monde، la coupe d'Afrique وداك الشيء دائما في الانتظار. يقدر يخرج لك واحد ولا جوج على حساب هو الرؤية ديالو كيفاش شافها. انت شنو المعايير اللي كتكون عندك فاش كتبغي تقول راه اللائحة متوازنة ولا غير متوازنه؟ واش ديك اللائحة اللي ما كيكونش فيها النقاش هي اللي كتكون؟ لا، وانا ما خدمتش au niveau ديال la sélection. كيكون عندك داك الشيء تبارك الله واحد المتساع، ولا كيف كنقولوا حنا حقل اللي هو راه ما تعزل فيه، وعندك un grand choix، عكس ملي كيكون عندك فريق يمكن كيكون عندك كتكون limité من واحد الناحيه، من ناحيتاش، لانه معروفين دوك 30 ديالك ولا 28. الا كانوا des blessures من بعد كتشوف l'effectif ديالك كتعزلو. c'est vrai ملي كتكون في الواك خدام، لان هو اللي بكثرة اللاعبين اللي تيكونوا عندهم مميزين وداك الشيء كتعذب شوية في الاختيارات ديالك. ولكن انا بالنسبة لي la sélection اكثر غيكون عند وليد غادي يتعذب اكثر، لانه انت كتشوف دابا المطالبة بمجيء لاعبين، المطالبة بجلوس لاعبين، خيارات ديال الناس. ما تقدرش تقول لشي واحد لا ما عندكش حق تقول ولا ما عندكش. كل واحد غادي يدير بالراي ديالو حتى توصل le jour J. غادي نبقاو غاديين بحال هكا، وغادي تجي اللائحة الاولية اللي غتكون فيها كما قلتي انت 55 لاعب، غادي تشوف فيها بعض الاسماء اللي انت غادي تقول او هذا، ولكن غادي تبقى دائما ديك اللائحة النهائية عند وليد، يكون دايرها في واحد البلاصة وحاطه قدامه هنا de côté بالسميات ديالها، حيت راه ماشي غادي يخدم بطريقة عشوائيه. داير la liste ديالو اللي هي ما غاديش تخرج على دوك اللاعبين اللي كيلعبوا. باينين. اللي هو اللي كيلعبوا des باينين. titulaires اللي الناس كلها كتعرفهم. راه dernièrement هذا الماتش الاخير راه كيبقاو دوك les remplaçants اللي كانوا كيدخلوا، هادو تا هما كتضيفهم على ديك اللائحة وكتخلي كيبقى عندك الشك في des postes. واش شوف كتخليها منير واش هذا دائماً. ولا هذا؟ شوف كتخلي في الاخر واحد le côté ديال دوك اللعابه اللي كنقولوا حنايا كتحطهم à part، شكون فيهم اللي غادي يجي. ولكن عاوتاني هنا وليد كيبعد على كل ما هو تقني، وخصو يشوف شي واحد اللي غيدخل معاه في المجموعة. يا الله يرحم الوالدين، بعد هذا هو السؤال ديال سبقتيني ثاني. ويكون عاوتاني سبقتك. سبقتيني في هذه. نبقى نسبق فيك. اولا بعدا 55، ال principe اللي داروا عليه 55 هو انه كتوجد حتى البدائل ديال البدائل في حالات les blessures وداكشي. والقانون هذا العام قال لك اسيدي ما تخرجش على ديك 55 اللي غتعوض، غتاخذوا من تما. من تما. ما تجيبش من برا. زيد. ثم واش هنا عاوتاني كتدخل في هذاك نفس السؤال اللي كان تطرح البارح ديال واش اللاعب اللي بارز ولا اللي صالح؟ لا، انا كنظن انه بهذا الشيء اللي بديتي كتقول لي قبيلة. قلت لك انا، قلت لك انا un choix عندي انايا. غدا غادي تقول لي انت يا la liste هاي شحال فيها le joueur ولا les joueurs اللي غادي يكونوا معايا في وسط l'effectif، خاصهم يكونوا لعابه اللي غيكونوا قابلين داكشي اللي كندير انا، اللي ما غيدخلوش انا وسط المجموعة يخلق لي مشكل. انا غدا ما نقدرش نمشي نجيب un certain joueur اللي هو charismatique، عنده واحد العقلية في شكال وعنده هذا، وملي غنجيبو ما يرضاش يجلس ليا sur le banc، ويقدر ما يقبلش الى بزاف ديال الحوايج اللي في les entraînements يكون شوية ما تولي تفكر في ال groupe ديك الساعة. bien sûr كتفكر في المجموعه. attention، هو شحال هو تي علاه هو le choix ديال سيس كي جاك انت؟ داخل في هادشي اللي كتقول. ايوا راه داخل في هادشي. انا مشيت لقطر وانا سايس دائما كنت كنقول بانه la place ديك ديما ملي كان كيدير هو خرجات اعلامية كيجبدو. كيجبد سايس. ça veut dire quoi؟ انا راه en attendant راه سايس هو اللي يكون هو بلاص سايس. كاين داكشي المغرب عامر باللعابه في ذاك ال poste، كاينين في البطولة وكاينين في ولكن واش داخل واش صالح واش؟ الله يرضي عليك، انا خصني نجي نجيب واحد عاشت معاه و tempérament تنعرفو من غير هادشي كله خصني واحد le guide، خصني un patron وسط الفرقة. expérimenté شكون هو؟ هو سايس. يمكن sur le niveau footballistique، كل ما هو تقني وكل ما هو اللي بغيتي، سايس ce n'est plus داك سايس ديال la Coupe du Monde. واقل كاع. واقل بكثير، و ce n'est pas داك la Coupe ديال la Coupe d'Afrique وبزاف وبزاف. ولكن un joueur اللي نقدر نعطيه شي واحد يخدم عليه، ما تعولش على سايس في la vitesse، ما تعولش على سايس بزاف ديال الحوايج، ولكن سايس غيعول عليه الركراكي ملي غيكون جامع عليه دوك الدراري لداخل، ملي غادي يكونوا في هذا les entraînements. كاينه نقطة اخيره، انا مثلا انا هو sélectionneur، واش كتشوفها انت مشروعه او غير مشروعه انني نقدر نتشاور مع les piliers ديالي؟ مثلا الا عندي le choix في شي poste، مع من كترتاحوا؟ شكون كتفضلوا؟ واش فلان ولا فلان؟ واش كاينه هذه القضية في المجموعات؟ هو سايس براسو دابا اللي بغى يجلس راه خصو شي واحد اللي غادي يكون حداه، اللي غادي يخدم عليه. هذا un choix ديال سميتو، هما les entraîneurs كاملين ماشي. لا، ما فهمتينيش. راسك باش تفهموني. بلاتي بلاتي، تزربتي وصافي. بلاتي. لا، ما تقول لي ما فهمتينيش. ملي فهمتيني صافي. مزيان. باغي تقول داك الشيء اللي بغيتي تقول انت راه جاري به العمل، كاع les entraîneurs كيديروا. غير هو attention، كاين اللي كيسحابوا تشاورتي هي انت ضعيف، عندك تكون غلط. دابا اللي ما كيفهمش بزاف في الكره يقدر يسمع بانه راه مدرب كيقول لي لا راه كيتصنت، ولكن لا، مدرب راه كيمشي كيجلس مع les piliers، ويقدر يجلس مع جوج ولا ثلاثة ولا ويناقش معاهم، يناقش معاهم من غير التشكيله، les joueurs، شكون هو اللي كيقدر لداخل هذا، ولكن كتبقى في نطاق الحدود. الا شو تصنت ليا. فهمتك. الا dépassيتي الحدود ديالك مشيتي فيها، الا دخلتي في شي حوايج اللي هما بعدتي على كل ما هو نقاش داخلي اللي مفضين فيه بواحد الشكل دغيا. اما الا مشيتي تدخلتي وبقيتي مع دوك الدراري على انك وليتي دخلتي معاهم في شي حوايج ديال هذا، كتولي ضعيف، كتولي ماشي ضعيف، كتولي ضعيف وضعيف وضعيف وضعيف. الواعره شنو هي؟ هي les autres joueurs كيسيقوا لك الخبار وكيشوفوا داك الشيء، وتتولي كتبان قدامهم، ما كتولي انت جالس في ال touche، وذاك l'envie باش تدخل تلعب ما بقاش عندك، كتقول كيفضل علينا هذا، كيدير هذا هذا. انا هادشي كنظن ما يوصلش ليه وليد، لانه تبارك الله راه déjà c'est un ancien joueur اللي كيعرف يعني كيف كنقولوا حنا الشاده والفاده في الكره. تيبقى دابا المشكل، ماشي المشكل اللي كاين دابا حاليا، هو هذا الانتظار ديال هاد شكون هما هاد 55 اللي غادي يكونوا. لا، كاينين دابا 55، 23. تنقول لك. نوضح واحد النقطه، كنت قلت ذاك النهار راه اللائحه، لانه اللي كان معروف في الاول اللائحة ديال Coupe d'Afrique فيها 26 عاد les réservistes، دابا 26 ب les réservistes، يعني 23 اللي غادي تكون، 23 اللي غادي تكون رسميه. النهار الاخر كتحيد ثلاثه. انا بالنسبة لي ما نقدر المواطنين ديالنا شي نهار دير معاهم واحد القضيه. يعطوك اقتراحات. يعطوك، لا لا، يعطوك la liste قبل ما تسالي، ملي تبقى واحد السيمانة la Coupe d'Afrique. كنظن النقاش غيكون، شوف، غيبقى محصور في لعاب ولا جوج. لا، كنقول لك غادي قبل ما يعطيو هو la liste، عطيها للدراري، غادي يعطوك كاع الناس اللي كيتصلوا بك. بالنسبة لي، surtout الناس المتتبعين ديال l'équipe nationale، غادي يخرجوا الا عندهم شي غلط غيكون في واحد ولا جوج. هما les autres واحد ولا جوج. les autres joueurs غيكون عندهم كلهم كاينين. ناخذ مستمعينا الكرام واحد الفاصل قصير، بعد ذلك كاس العرب راه باديه، المباريات ديال الاقصائيات راه بداو، واحد الماتش راه ملعوب دابا بين الامارات والكويت، في انتظار.